السلام عليكم. النهاردة في فيديو جديد إن شاء الله. الرسم بالقلم الجاف هو يعتبر تحدي بالنسبة لناس كتير جدا، وناس كتير شايفين إنه أصعب خامة ممكن الواحد يرسم بيها هي القلم الجاف. خلينا معترفين بإن الغلطة فيه مش سهل تتصلح، بس تعالوا نعرف بعض المعلومات اللي ممكن تقلل الغلط ده. القلم الجاف عبارة عن حاجتين، أو الرسم بالقلم الجاف اختيارك لنوع القلم نفسه، واختيارك لنوع الورقة اللي انت هترسم عليها. بالنسبة للقلم، فهو أنسب قلم ممكن تشتغل بيه هو القلم البيج. القلم البيج اللي هو بتاع زمان، اللي احنا ما كناش بنقدر نكتب بيه واحنا صغيرين، ده أنسب قلم تكتب بيه. طب هو ليه أنسب قلم؟ القلم البيج ده مميزاته إن البلية بتاعته مش بتجري بسهولة، وبالتالي لما بتشتغل بيه مش بيدي درجة تصدير غامقة أو بيعمل خطوط معاك. طب ساعات بنشتغل بيه وبيعمل معانا خطوط، وبيعمل معانا نقط سودا في الورقة، وبيعمل معانا نقط سودا في الرسمة. طب ايه الحل أو ايه سبب الموضوع ده؟ لازم عشان وانت بتيجي ترسم لازم يبقى معاك قلمين مش قلم واحد. قلم تشتغل بيه في المساحات الواسعة، في المساحات الخفيفة، وقلم تشتغل بيه في الحاجات التقيلة. ليه؟ القلم اللي بتشتغل بيه في الحاجات التقيلة البلية بتاعته بتجري بسهولة بعد كده بالممارسة، فلما بتجري بسهولة بتنزل الحبر كتير، وبالتالي انت ما ينفعش تستخدم قلم واحد في كل المهام ديت. طيب، ده بالنسبة لإيه للنوع القلم. بس انت لازم يبقى معاك قلمين، قلم تشتغل بيه في الحاجات الغامقة، وقلم تشتغل بيه في الحاجات الفاتحة. طيب بالنسبة لنوع الورقة، انا انصحك كمبتدئ ان انت تشتغل على نوع ورقة اهم حاجة فيه اللي هو يكون خشن. ليه خشن؟ عشان ما يخليش البلية بتاعة القلم تجري بسهولة. لو انت اشتغلت على ورق ناعم البلية بتاعة القلم هتكتب بسهولة، هتجري بسهولة، وبالتالي هيطلع معاك خطوط، وهتطلع معاك كمان خطوط تقيلة مش خفيفة. وبالتالي انت لو اشتغلت على ورق خشن هي بتقاوم البلية بتاعة القلم. يعني ممكن، يعني انا مثلا في العين ديت انا راسم على ورق فبريانو 300 جرام. طب ليه 300 جرام؟ الورق خشن نسبيا، بس هي ناعمة، بس هي خشنة نسبيا. غير كده تقيلة. ليه تقيلة؟ عشان لو حبيت اعمل خلفية سودا مثلا، اعمل مساحة سودا كبيرة، المساحة ديت لو انا اشتغلت على ورقة خفيفة هتموج لي الورقة، بس انا عشان شغال على ورقة تقيلة فالورقة مش هتموج. الورقة هتستحمل اي ضغط انا ممكن اضغطه عليه. طيب، اختيارك بقى لنوع الرسمة اللي انت هترسم عليها. احنا قلنا الاختيارك لنوع القلم، قلنا القلم البيج او ما شابهه، يعني مش البيج بس هي 90% من الفنانين في العالم كله بيستخدموا البيج. طيب بالنسبة لنوع الورقة، احنا قلنا أهم حاجة في البداية تبقى ورقة خشنة نسبيا. ممكن تستخدم ورقة ناعمة بالممارسة. طيب بالنسبة بقى لاختيارك لنوع الرسمة، أهم حاجة في اختيارك لنوع الرسمة إن الرسمة تكون فيها تفاصيل. اهرب من حاجتين: رسمة فيها مساحات واسعة، رسمة فيها مساحات واسعة غامقة أو فاتحة. فاتحة قوي هتدوخ عقبال ما تعملها، وغامقة قوي الورقة هتبوظ منك عقبال ما تخلص. يبقى انت اختار رسمة يبقى فيها تفاصيل. ليه؟ الديفايات بتاعتك هتختفي في وسط التفاصيل. غير كده انت مساحات التظليل بتاعتك بتبقى صغيرة جدا. طب ايه انسب بقى مساحة تشتغل فيها؟ انسب مساحة تشتغل فيها هي ال A3، سوري A4. ال A4 كحد ادنى وال A3 كحد اقصى. ال A3 مساحة كبيرة جدا ان هي تشتغل بيها جاف، وال A4 مساحة يعني مناسبة جدا ان انت تشتغل بيها جاف، مناسبة من حيث الوقت، ومناسبة من حيث المساحة. يبقى احنا اهم حاجة عندنا نوع القلم، نوع الورقة. انا سايب لك موضوع الورقة ده باختيارك لحد ما تعرف انسب ورق ليك، عشان ممكن اقول لك ورق يبقى خشن جدا عليك او ناعم جدا عليك. اهم حاجة الورقة تبقى خشنة نسبيا، وتبقى عدد الجرامات بتاعتها كبيرة نسبيا. طيب، واختيارك لنوع الرسمة، واختيارك من المساحة اللي انت هتشتغل فيها، دي اهم حاجات انت ممكن تفكر فيها قبل ما ترسم بالجاف. اشوفكم ان شاء الله، اسيبكم الاول مع باقي الفيديو، واشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجديد.